وكانت هذه ردة الفعل المجنونة ديال ندى حسي على النتيجة المباراة ديال البارح. راه ما يمكنش المغرب كله هرب ليه، كلشي نشط، كلشي فرح بسبب المباراة ديال البارح. ودابا غنخليكم تشوفوا ردة الفعل ديال المشاهير ديال المغرب على الماتش ديال البارح. وربحنا حنا ماشي ربحنا، حنا الله يعمر هذا. حنا برضات الوالدين ماركينا في الدقيقة واحد صافي. حنا مالنا، حنا الله يعمر هذا. زوينين. الا شي واحد كيقول مالهم مغاربة مغاربة، الله يعمر هذا بصح حنا بغينا. واش كاينه؟ احنا راه شرفه صحتنا عادي، ما كان حتى فلوس عادي. وبصراحة الخوت راه حنا نيت شرفة وغاديين غير بالنية، ومن النية ديما تيربح. الهدف الاول من الصابري، صابري يا دولة، دقيقة طارة، لا اله الا الله وحده لا شريك له. قولي لي الحكم ما ظلمناش اختي، لا قولي لي، لا قولي لي الحكم في هذا الماتش ما ظلمناش، سمحي لي تظلمنا، فرحانين وكلشي مبروك علينا ونستاهلوا، فهمتيني؟ ورحنا رابحين ضد اسكتلندا، واحد ضربناهم 1-0، ولكن اختي رحنا تظلمنا، بغيتي ولا كرهتي، شاء من شاء وابى من ابى، ظلمنا الحكم، مظلومين اختي في هذا الماتش. انا راه صافي، انا رضيت الفقصه، tension طلع ليا بالفقصه، ما كتبش عليكم، ما كرهتش نشدو بنت خو. هو راه بصح الحكم حقر علينا والعالم كامل شاف هادشي وحضر ليه، ولكن تا حنايا بخبيزتنا تا حنا ما سالينش للحكم والو، ما تصرطناش ليه نكونوا حنا اللي رابحين. وربحنا وعاوتاني جريه في خاطر الوطن، وهاد المرة غادي نتسلق جبل ديال الرملة هنا في الخارج. يلا معايا، زيد زيد، سحب لكم ما نديرهاش. فات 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 فات، جريه في خاطر الوطن partout من 4 سنين من اخر مونديال. تلاقيت مع كلوفو اخوتي كنتاكي، give me give. ايوا يا الاخوان، بارك الله مسعود، كنت في كيك دايرة live الاخوان، فرحنا مع بعضياتنا وداكشي. بارك الله مسعود بيت الاول من الصيباري ما شاء الله عليه، ولكن زقلنا بزاف، ولكن ماشي مشكل، ما حد رابحين حنا مزيان، فهمتوني؟ الشوط الثاني ان شاء الله نزيدو الثاني باذن الله. وسكوتلندا ديالنا راه واعرين، فرقه واعرة بزاف، راه قالوا لك الاخوان، قال لك اكثر شعب كيموتوا حتى ل 250 عام عاد كيموتوا، ما كيموتوش، صحاح قويين. شوف دردقوا علينا حنا، هذاك البيت اللي ضربناه غير زقلناه، غادخل هو واعر. الشوط الثاني انا معاكم. السلام عليكم، مبروك علينا الرباح، مبروك علينا التاهل للدور الثاني. كيف ما كان الحال غادي نتاهلوا للدور الثاني. الان كيبقى نتعرفوا على الترتيب ديالنا في المجموعه، واش الاول ولا الثاني ولا الثالث، الله يحفظ. في بعض الحالات اللي هي قليله جدا ماتيماتيكيا ولكن تقدر توقع. المهم هنيئا المنتخب الوطني المغربي، سادس انتصار له في تاريخ مشاركته في كاس العالم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو وديروا j'aime واشتراك القناة باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء.